انا انت صبحه علي بن موسى الرضا امامي، ومحمد الجواد امامي، وعلي الهادي امامي، والحسن العسكري امامي، والخلف الحج عبد الله مخرجه وسهل مخرجه. هؤلاء أئمتك وسادتك وقادتك وشفعاك إلى الجنة بهم من تتولى، ومن أعدائهم تتبرأ في الدين والدنيا. ثبتك الله بالقول الثابت، وهداك الله إلى صراط مستقيم، وعرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته في جنات النعيم. عفوك عفوك يا كريم، عفوك عفوك يا رحيم، عفوك عفوك يا ارحم الراحمين. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة قبل الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.